السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية X. معنا هنا مثلث ABC. هنا موجود معانا زاوية B 90 درجة زائد X، وعندنا هنا في قطعة مستقيمة AD، فعملت لي مثلث آخر في الداخل. هنا مثلث ADC موجود في زاوية اكس وزاوية هنا سي 2 اكس، يعني ضعف زاوية الاكس دي. وعندنا في دي سي هنا الضلع ده بيساوي الضلع اي بي. طيب ايه المطلوب؟ المطلوب مننا ان احنا نوجد قياس اكس بتساوي كام، لان اكس هنا موجودة وهنا موجودة اتنين منها اكس وفي هنا اكس، فنوجد اكس عشان نقدر ان احنا نعرف قياسها كام. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر من إيه هننزل هنا بعمودي، هنا عمود هنا مع امتداد هنا البي هنا، فيكون الشكل كالتالي معنا كما نرى أمامنا. وهنا الضلع ده هنسميه هنا اتش، وطبعا هنا هيكون دي زاوية ايه؟ زاوية هنا قائمة. هنا الزاوية دي مفروض انها تكون كام؟ انت عندك الزاوية دي هنا 90 زائد اكس، يبقى الزاوية اللي هنا موجودة تبقى مفروض على طول كام؟ هنا هتكون 90 درجة ناقص اكس. 90 درجة ناقص اكس، لان انت عندك هنا ال90 درجة زائد الاكس زائد 90 درجة ناقص الإكس ده بتساوي 180 درجة، لأن الزاوية دي كلها زاوية إيه؟ كل دي كده هتكون زاوية مستقيمة. تمام. فطبعا هنا موجب الإكس مع السالب الإكس، يبقى هنا 180 بتساوي 180. وكذلك هنا الزاوية دي هتكون بتساوي هنا إكس، إحنا لا نعلمها قيمتها كام. هنا من النقطة دي هنبتدي إن إحنا ناخد هنا قطعة مستقيمة، بحيث إن إحنا هنعمل مثلث هنا يكون مثلث متساوي. هنا الساقين زاوية إكس هنا وتساوي زاوية إكس كالتالي كما نرى أمامنا. هنا عملنا هنا ضلع هيساوي الضلع اللي موجود هنا، أصبح الزاوية دي بتساوي الزاوية دي، والضلع ده متساوي مع الضلع ده، فبالتالي هنا المثلث ده أصبح متساوي الساقين. طيب احنا هنا بنراجع هنا جزء معين. هنا راسم لك الرسمة اللي موجودة معاك مثلث هنا A B C كما نرى. هنا زاوية قايمة، هنا زاوية ألفا، هنا زاوية بيتا. هنا عندك الضلع ده هنا A، وعندك هنا المثلث ده ممكن يطابق تماما هذا المثلث DAF. هنا بيطابقه لأن طبعا هنا زاوية قايمة وزاوية قايمة، وهنا زاوية ألفا زاوية ألفا زاوية بيتا زاوية بيتا، فإذا في عملية تطابق بين المثلث. ومن هنا اقدر ان انا اراجع طبعا موضوع الزاويه الخارجيه. الزاويه دي زاويه خارجيه بتساوي مجموع الزاويتين هنا اللي موجوده في المثلث ده اكس واكس، يبقى 2 اكس، يعني الزاويه دي بتساوي 2 اكس مثل الزاويه الموجوده هنا كما نرى امامنا. اصبح هنا متساويه، ادي الزاويه هنا الفا وبيتا، يبقى هنا الزاويه دي خارجيه الفا زائد بيتا. تمام، يبقى هنا 2 اكس لان بتساوي اكس زائد الاكس الموجوده معانا هنا. وبالتالي هتلاقي ان المثلث ده هو كمان، لان الزاوية دي بتساوي الزاوية دي، يبقى اذا ده مثلث برضو متساوي ايه؟ متساوي الساقين. يعني هيكون معاك الضلع ده لو قلنا ان هو بيساوي A، يبقى الضلع ده زيه A متساوي الساقين مثلث طبعا. وهنا نفس الشيء، ده بيساوي A وهنا بيساوي A، يبقى اذا الاضلاع دي كلها ايه؟ متساوية. ونلاحظ طبعا هنا المثلث اللي احنا موجود معانا ده، هنبتدي هنا المثلث ده نعمل زيه مثلثين كمان. لو خدنا هنا عمودي من ام على الاي دي، هنا عمودي اهو، هنا عمودي من عمودي اهو، هقسم لك هنا، يبقى المثلث ده بيتطابق مع المثلث ده بيتطابق مع المثلث ده، الثلاث مثلثات متطابقة تماما. ليه؟ هتقول لي ليه؟ هقول لك هنا في زاوية هنا اهي قايمة قايمة، وهنا برضو الزاوية دي، ما هي دي القايمة بتكون للطرفين، يعني هنا قايمة أيضا. وبالتالي هنا الزاوية إكس وهنا الزاوية إكس وفي زاوية إكس أهي، وفي الزاوية اللي موجودة التالتة اللي موجودة معاهم دي غير معلومة.
فطبعا هنا والضلع ده A، الضلع ده يساوي A، وهنا الضلع A، التلات أضلاعهم متساويين. المجهول هنا هنسميه B، فطبعا لازم هيساويه، وهنا يساوي B، وهنا بيساوي إيه B، الضلع اللي غير معلوم هنا بيساويه. لو جينا إن احنا نقول الزاوية دي هنسميها ألفا، الزاوية دي هتسميها إيه؟ ألفا. ألفا دي بتساوي إيه؟ يعني هنا ألفا بتساوي الزاوية دي هنا ألفا، وهنا بيتا، دي كانت زاوية إيه الخارجية. طب بالنسبة بقى لدي هنركز بقى على المثلث إيه؟ المثلث اللي أنا هقول عليه ده أو هحوط عليه المثلث ده كده، المثلث ده أهو كده، أيوه هنا هذا المثلث اللي باللون الفيروزي ده، جميل جدا. هنا الزاوية ألفا دي أنا ممكن إن أنا أجيب الساين بتاع الألفا لها ونشوف بتساوي كام. اهو خدت المثلث، هنا مثلث القايم، وهنا الفا، وهنا طبعا 2 بي، لان الضلع ده بي وهنا بي، هو كله على بعضه يبقى 2 ايه بي. فبالتالي ممكن ان احنا نقول هنا عندك الساين ده بالنسبه للمثلث الفيروزي اللي احنا كاتبينه هنا، فبنقول ان ساين الفا بتساوي بي اللي هو الضلع المقابل ده على هنا ايه 2 بي. لما نيجي نختصر البي مع البي اللي هنا بتساوي هنا نصف. نصف دي معناها ايه؟ ان الفا هنا بتساوي 30 درجة، يبقى الفا بتساوي 30 ايه درجة. يبقى هنا اذا الفا بتساوي 30، يعني الزاوية دي هتساوي معانا كام؟ 30 درجة. وطبعا الزاوية الفا دي زاوية خارجية للمثلث اللي انا محدده هنا معايا اهو، المثلث ده هي زاوية خارجية، تمام. واتفقنا ان الزاوية الخارجية بتساوي ايه؟ مجموع الزاويتين البعيدتين. يعني انت عندك المثلث اللي انا محدده ADC، يبقى هنا المثلث اهو ADC، المثلث ده الفا دي زاوية خارجية، زاوية ايه خارجية. طيب يبقى هنا انت عندك الزاوية الخارجية بتساوي مجموع الزاويتين البعيدتين، يعني هنا 2 اكس والزاوية دي اكس، يعني هنا ادي 2 اكس زائد الاكس بتساوي كام؟ بتساوي الالفا. طب وقيمة الالفا كام؟ 30، يعني نحط على طول ال 30. طب انت عندك 2 اكس واكس يعني 3 اكس بتساوي كام؟ بتساوي 30 درجة. يبقى هنا لو جينا ان احنا نقسم على معامل الاكس على 3 وهنا على 3، يبقى اذا قيمة الاكس اللي هي الزاوية المطلوب ايجاد قياسها يبقى هتساوي كام؟ 10 درجات. يبقى هنا اكس قدرنا ان احنا نحصل عليها ب10 درجات. يعني اذا الزاوية دي اي اكس عندك هنا هتكون ب10، يعني اذا دي 90 زائد اكس يبقى الزاوية دي هتكون كام؟ على طول 100 درجة. 2 اكس يعني هتكون كام هنا؟ 2 في 10 ب20، يعني الزاوية دي هتكون 20 درجة. طيب هنا نفس الشيء 20 درجة، هنا الزاوية دي هتكون 10 درجات، هنا الزاوية دي هتكون 10 درجات. فبالتالي ودي 10 درجات. كل زاوية لو جيت تلاحظ دي 90 ناقص اكس يعني هتكون 80، دي 80، 80 مع 10 90، ودي 90 هتلاقوا 180. أي مثلث تجيب الزوايا بتاعته يبقى إذا الحل صحيح بتاعنا. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله.